السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فوالا وصلنا ليكزيرسيس نيميرو 15، يعني دابا وصلنا ليكزيرسيس 15 غنديرو لا كوريكسيون ديالو. فوالا بالنسبة يعني قال لك لا بويسونس بيردي باغ افي جول، يعني كنقرا في هادي لا بويسونس بيردي باغ افي جول دون لو سيركوي سويفون اي دو 50 واط. شنو عطاك دابا؟ عطاك لا بويسونس يعني ديال السيركوي كامل، لا بويسونس ديال السيركوي كامل، يعني هي لا بويسونس ديال الجينيراتور كتساوي لا بويسونس ديال السيركوي كما قلنا. اش كنا كنديرو لا بويسونس ديال لا سوم ديال لي ريزيستونس كاملين كتساوي لا بويسونس ديال الجينيراتور. يعني دابا هنايا البيرس باغ افي جول ديال لو سيركوي، شنو هما البيرس باغ افي جول؟ هي لا بويسونس، هي لا بويسونس، يعني لا بويسونس ديال لي ريزيستونس كنسموهم لي بيرس باغ افي جول، يعني ديال لي ريزيستونس كاملين، ديال لي ريزيستونس كاملين كيتسموا لي بيرس باغ افي جول، يعني ديال لي ريزيستونس كاملين. فوالا يعني ديال السيركوي كامل، دونك راه لي ريزيستونس كاملين. شنو غنديرو دابا؟ فوالا هنايا الا بغينا مثلا لا اف او ام دو جينيراتور دي كورون كيل دي بيت. شنو هي لا اف او ام؟ اللي هي او 1، يعني عطاك او 1 قال لك كالكيلي هاد او 1 انطلاقا من هاد لي ريزيستونس، يعني معلومين، ها تعطاك غير لي ريزيستونس وعطاك لا بويسونس، عطاك لا بويسونس ما بين البوان ا والبوان بي، يعني لا بويسونس ديال هاد الجينيراتور راه كتساوي بطبيعه الحال لا بويسونس ديال لا سوم ديال لي ريزيستونس. فوالا يعني عطاك لا بويسونس، ولكن الا لاحظتوا ما عندناش لو كورون، يعني باش نديرو هاد القضيه لا بويسونس كتساوي او 1 فوا لو كورون اي، مثلا الا سمينا هاد لو كورون هذا نسموه اي. دونك الا بغينا او 1 خاص تكون عندنا اي ولا بويسونس، وما عطاونا غير لا بويسونس، يعني بيرس باغ افي جول داون لو سيركوي، يعني هاد البيرس باغ افي جول داون لي ريزيستونس راه كيتسمى لا بويسونس. فوالا عطاونا غير البويسونس، ولكن قالك حسب هاد الجوج، دونك ما يمكنش تحسبهم من ايكواسيون وحده، ولكن خاصك لا دوزيام ايكواسيون. دونك شنو غنديرو؟ اول حاجه هاد لو سيركوي هذا غنحاولوا نكالكيليو ليه لا ريزيستونس ايكيفالون. غادي نقول لكم علاش غنكالكيلي، انا غنكالكيليها وغنقول لكم من بعد علاش. مثلا الا كالكيليناها انا غنقول لكم دابا علاش، ما نسينوش حتى من بعد نقولوها دابا. فوالا هذه هي لا ريزيستونس ايكيفالون ما بين البوان ا والبوان بي. الا لاحظتوا لا ريزيستونس ايكيفالون ديال هادو كاملين، يعني غتعطينا واحد لا ريزيستونس ايكيفالون هادي، يعني ديال هادشي كامل، يعني وغادي يبقى لنا لو كورون، وهذا هو لو كورون اللي بغينا. باش نحسبوا خاصنا هاد لو كورون، يعني خاصنا لا ريزيستونس وخاصنا لو كورون، يعني عندنا وعندنا هاد لو كورون، يعني ما عندناش لو كورون ما عندناش لا ريزيستونس. غنحسبوا حنا لا ريزيستونس ايكيفالون، عاد غنقول لكم شنو غنديروا من بعد. دونك يعني نديروا لا مايل هنايا باش نخلوها، لاننا غنحتاجوها. ار ايكيفالون فوا اي. دونك اي في هاد الحاله شحال غيساوي؟ اللي هي يعني هنا راه كتساوي ار ايكيفالون فوا اي، اذا اي كتساوي على ار ايكيفالون. فوالا دابا اش غنديرو؟ يعني درنا اي كتساوي على ار ايكيفالون. دابا شنو غنديرو؟ غنحتفظوا بهادي، وغنحتفظوا بهادي. يعني هنا راه مسمينو او 1، يعني خاصنا نحترموا هادشي، يعني او 1 هاد راه هي او 1. فوالا هاد جوج ديال ليكواسيون غنحتاجوهم. دابا شنو غندير؟ غنمشيو نكالكيليو ار ايكيفالون. دونك ار ايكيفالون شحال غتساوي؟ بالنسبه لهذا المونتاج هذا اللي ما فهموش، انا راه غير كنشوف المونتاج، يعني كنعرف لا ريزيستونس ايكيفالون ديالو فاسيلمون، يعني راه هادشي اللي بغيتكم حتى نتوما توصلوا لي. يعني انا غادي نجي غنقول لك لا ريزيستونس ايكيفالون ديال هذا، غنشد هادي ار 2 باراليل مع ار 3 زائد ار 1، هادو غنقسمهم على جوج، يعني ديريكت غنجبد لا ريزيستونس ايكيفالون. ولكن نتوما مازال ديبيتون، يعني مازال بادين، غنوريكم لا ميثود. يعني دابا شنو غنديرو؟ غنشدو هاد الجينيراتور، يعني هاد البوان هادي راه هي هاد البوان، وهاد البوان راه هي هاد البوان. دونك هاد البلاصه غادي ندوها لهاد الجهه، وهاد البلاصه غندوها بحال غير كنلوه هاد الجينيراتور، غير كنلوه هاد البلاصه، يعني هادي غنطوها، يعني كي غيولي على هاد الشكل. نتمنى انكم تفهموا شنو كنقصد. ها كي غيولي.
يعني انا كنحاول نشرح لكم بواحد الطريقه اللي هي فاصيل، يعني باش انك اي واحد يفهم، ولكن لما فهمتوش راه تواصلوا معايا. يعني مثلا الا ما عرفتيش هاد ليطاب شنو درت، قول لي البروف بالنسبه لا بروميير كيسيون ما فهمتش كيفاش حولتي من المونتاج لهنا، غادي نجاوبك. يعني راه ما يمكنش انا يعني غادي نعاود لك الدرس كامل في اوديو، وانما قول لي البلاصه فين ما فهمتيش نشرحها لك، ما فهمتيش البي نشرحها لك، نبقى نشرح لك بالوحده. يعني غير قول لي ما فهمتش هذه بالضبط نشرحها لك. يعني ما فهمتيش من هنا كيفاش تحول من هنا نشرحها لك، يعني نشرح لك النوتر ميثود حتى تفهمها. فوالا ما درت والو دابا، غير هذه ديتها جهه اخرى، يعني ما غير طويته مثلا، هذا غير طويته يعني غيولي على هذا الشكل، لان هذا البوان راه هي هذا البوان، وهذا البوان هي هذا البوان. يعني هذا حتى هي اللي بغيتي هزه تحطها هنا ممكن انك تحطها، لان هاد لي بوان كما قلنا راه ما كاينش واحد كومبوزون اللي غيغير هذاك البوتونسييل. يعني هاد البوان ا راه هي هذه، وهذه حتى هي البوان ا، وهذه ا، وهذه حتى هي ا، يعني هذه حتى هي بي، وهذه حتى هي بي، وهذه حتى هي بي، وهذه حتى هي بي. الا لاحظتوا يعني حنا اش بغينا دابا الار ايكيفالون توتال ما بين هاد البلاصه، ما بين هاد البوان وهاد البوان، يعني خاصنا نحسبوا هادي كامله. يعني كاين اللي غادي نقول ليه يحسب لي ار ايكيفالون ما بين هاد البوان ا و بي، وغادي يمشي يحسب غير هادي، يمشي يحسب غير هادي ويقول لك صافي راه حسبت ار ايكيفالون. راه ما بين ا و بي راه ما كاينش غير هاد الكومبوزون، كاين حتى هاد الكومبوزون عندك تنساه. اتونسيون هنايا نسميو حنا لي ريزيستانس، دونك هنا نسمو R1 R2 R3 R1 R2 R3. فوالا دابا شنو غنديرو؟ كما قلنا هذا هو الكورون اللي كنبحثوا عليه باش نكالكيلو او. دونك شنو غنديرو؟ ار ايكيفالون مثلا شنو غندير؟ الا لاحظتوا هاد الكومبوزون راه هو هذا معود، يعني ملي تيكونوا جوج ديال لي ريزيستونس ايدونتيك، مثلا الا سميناها هذا ار بريم وهذا ار دو بريم، مثلا السيركور غيولي على هذا الشكل. ار بريم وهذه نسموها ار بريم. علاش سميناهم بجوج ار بريم؟ لان هذه الا حسبناها غنلقاو عندها نفس الفالور ديال هذه. مثلا هذه اللي سمينا ار بريم حتى هذه غنسموها ار بريم، لان ار 2 باراليل مع ار 3 بليس ار 1، وحتى هنا ار 2 باراليل مع ار 3 بليس ار 1. دونك هنا اش غنديرو؟ يعني دابا الا بغينا ار ايكيفالون ديال هادو غنديرو غير ار بريم على جوج، يعني ار ايكيفالون ما بين هاد البوان هادي وهاد البوان، يعني ما بين هاد البوان ا والبوان بي، مثلا هنا ا وهنا بي. فوالا ما بين البوان ا وهنا بي، يعني راه غادي غير نحسبوا ار ايكيفالون وغادي نديرو كتساوي ار بريم على جوج. دونك شنو غنديرو حنا؟ غنمشيو نحسبوا ار بريم، غنحسبوا ار بريم وصافي ديك الساعه غنحسبوا ار ايكيفالون فاسيلمون. يعني ار بريم شحال كتساوي ار 2 باراليل مع ار 3. هادشي غير كنشرح لك، راه كاين اللي غيزرب في هادشي، يعني انا غير كنشرح لكم لانكم يعني اول مره غتشوفوا هادشي، يعني شويه بشويه حتى يتحسن المستوى ديالكم. فوالا ار بريم ار 2 باراليل مع ار 3. فوالا ار 2 شحال كتساوي؟ اللي هي 3 و ار 3 اللي هي 4، يعني 3 في 4. يعني الا لاحظتوا ار نزيدو نبسطوها فوا ار 3 على ار 2 بليس ار 3 بليس ار 1. دونك ار بريم شحال غتساوي؟ غنعوضو ار 2 شحال اللي هي 3 و ار 3 شحال اللي هي 4، يعني هنا 3 في 4 على 3 بليس 4 بليس ار 1. ار 1 اللي هي شحال؟ 6. 3 في 4 12 زائد 3 يعني 3 في 4 12 على 4 زائد 3 على 5، يعني 12 على 5. يعني نحسبوها حنا ديريكت 3 في 4 على 3 زائد 12 على 7 ماشي على 5. 3 زائد 4 يعني 4 في 3 اللي هي 12 على 7 زائد 6 7.71. فوالا عطاتنا ار بريم 7.71. دونك اوم. دونك ار ايكيفالون شحال غتساوي؟ اللي هي ار بريم على جوج، اللي هي شحال؟ اللي هي 7.71 على جوج. دونك 7.71 على جوج، 7.71 على جوج شحال عطاتنا؟ عطاتنا 3.855. 3.855 يعني اوم. يعني احنا دابا كالكينينا لا ريزيستونس ايكيفالون. دونك ار ايكيفالون شحال غتساوي في هذه الحاله؟
كتساوي 7.71 على باردون نديروها ديريكت لاش عاودناها 3.855 اوم، يعني غنكادريها. شنو غندير اخر؟ يعني دابا شنو غندير باش نكالكيلي يعني شنو غندير؟ غادي نشوف هاد لي دو ايكواسيون نخلطهم ونجبد. يعني شنو غندير؟ الا لاحظتوا باش تساوي هاد جوج ديال ليكواسيون، يعني راه اي راه هي هادي، هاد اي راه هي هاد اي. دونك شنو غنديرو؟ غادي مثلا غادي نجبدو من هنا اي اللي هي بي على او ان. دونك هاد عندنا بي على او ان، دونك اي كتساوي بي على او ان، و اي كتساوي او ان على ار ايكيفالون. دونك هادي راه كتساوي هادي، راه سي فاسيله. يعني دونك شنو غتساوي؟ دونك غنديرو اي هادي كتساوي هادي بي على او ان، غنديرو بي على او ان كتساوي او ان على ار ايكيفالون. بي على او ان كتساوي او ان على ار ايكيفالون. دونك الا بغينا او ان شنو غنديرو؟ يعني او ان باش يبان لكم انا كنبغي ندير يعني دي ميثود اللي هما سبيسيفيك، ولكن نتوما مازال ديبيتون. يعني غندير بي فو ار ايكيفالون، يعني تنضرب هذا في هذا كتساوي هذا في هذا، كتساوي او ان فو او ان، يعني او ان فو او ان اللي هي او ان او كاري. فوالا. دونك الا بغينا او ان شنو غنديرو؟ غندخلو هنا الجذر، يعني باش تبان لكم او ان او كاري كتساوي بي فو ار ايكيفالون. دونك الا بغينا او ان شنو غنديرو؟ غندخلو الجذر عليهم بجوج، ندخلو الجذر وندخلو الجذر. دونك شحال غتساوي؟ دونك الغاسين هنايا الغاسين او كاري يعني راه كتطير، يعني هادي غتمشي مع هادي، لان راه نورمالمون راه كاين واحد جوج هنا، يعني لذلك كنسموها غاسين او كاري. فوالا هنايا شحال كتساوي؟ او ان يعني كتساوي جذر بي فوا ار ايكيفالون، و بي راه غنكونوا ديجا حسبناها، ديجا عندنا اللي هي جذر يعني 50 فوا ار ايكيفالون يلا حسبناها اللي هي 3.855، يعني 3.855 فوا 50. ونديرها بالكالكيلاتريس 50 ها منين تطلع الجذر 50 فوا 3.855 اللي هي 13.88. او كتساوي 13.88 و فولت. فوالا حيت راه سيتين طونسيون. ندوزو دابا لا دوزيام كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون قال لك le courant traversant le courant traversant les différentes résistances. Question B. دونك شنو غنديرو؟ غنكالكيلو لو كورون اللي غادي هنا. كالكيلو لو كورون اللي غادي هنا هو الاول. الا بغينا نكالكيلو لو كورون اللي غادي هنا عندنا او وعندنا لا بويسونس. اذا لو كورون عندنا حنا او كتساوي لا بويسونس كتساوي او 1 فوا اي. دونك يعني او 1 يلا حسبتها. الا بغينا نحسبوا اي شنو غنديرو؟ اللي هي لا بويسونس على او 1. دونك لا بويسونس اللي هي شحال؟ اللي هي ديجا يعني عندنا اللي هي 50 على او 1 اللي هي 50 على 13.88 وات فولت باردون. دونك غنحسبوها 50 على 13.88 اللي هي 3.6 امبير. دونك اي كتساوي 3.6 امبير. دونك شنو غنديرو اخر؟ غنحسبوا
لو كورون لي كورون اللي هنايا. بالنسبه لهاد لي كورون اللي هنايا خاصكم تعرفوا واحد القضيه، بان هاد لا طونسيون ديال هادي يعني غنولي نوريكم دابا دي ميثود اللي هما يعني فاسيل. يعني كنشوف دي ميثود، انا توجور كنحاول نشيرشي على دي ميثود اللي هما يعني فاسيل باش تفهمهم وتزرف في الخدمه. يعني خاصك شي ميثود اللي تزربك في الخدمه، يعني تلقاها فاسيلمون. هادو هما لي ميثود اللي خاصك تعلم ليهم. هنايا الا لاحظتوا هاد جوج ديال لي ريزيستونس ار بريم، يعني هذه سمينا ار بريم وهذه هي راه هي ار بريم، راه هي نفسها. دونك هنايا لا طونسيون عندهم ميم طونسيون. الا درنا لا لوا دمين غنلقاو عندهم ميم طونسيون. حنا كنعرفوا بان جوج ديال لي ديبول اون باراليل راه عندهم ميم طونسيون. يعني هنا اي ا بي كتساوي هنا اي ا بي وهنا اي ا بي، يعني عندهم ميم طونسيون وعندهم نفس لا ريزيستونس. دونك لو كورون اللي غيمشي لهنا شنو غيطرى ليه؟ غيتقسم على جوج، لان عندهم ميم طونسيون وعندهم ميم ريزيستونس. لو كورون غيتقسم على جوج. دونك هنا شنو غيدخل اي على جوج، وهنا غيدخل شنو غيدخل اي على جوج. هذه هي اللي بغيتك تفهم. غيدخل هنا اي على جوج وهنا غيدخل اي على جوج، يعني غيتقسم على جوج. لان بما انهم يعني ايدونتيك راه لو كورون كيتقسم على جوج. كانوا 4 ايدونتيك راه لو كورون غيتقسم على 4. كانوا 6 باراليل ايدونتيك غيتقسم على 6. يعني هذه عقلوا عليها. هذه بالنسبه اللي فهمني. اللي ما فهمنيش غنعاودوا السيركوي هنا باش نوضح لكم. يعني اللي يفهمني مزيان، اللي ما فهمنيش غنعاودوا نشرحوها بطريقه اخرى. يعني هنا ار بريم وهنا ار بريم، يعني نحاولوا نديمونطريو داكشي اللي تنقولوا. يعني هنايا ا وهنايا بي، يعني اي ا بي، يعني غير عاود رسمت داكشي اي ا بي. فوالا قلنا بما انهم باراليل، الا درنا لا لوا دمايل هنايا غنلقاو بان اي ا بي ناقص اي ا بي تساوي زيرو. اذا اي ا بي كتساوي اي ا بي. دونك يعني عندهم الا درنا لا لوا دوم هنايا مثلا نسمو هنا اي بريم ونسمو هنا اي دو بريم باش يتضح لكم داكشي. وهنا اي. فوالا هنايا شنو غنديرو؟ لا لوا دو نو هادشي يقولك بان اي كتساوي اي بريم بليس اي دو بريم. دونك فوالا هادي غنحتفظوا بها. دونك شنو غنديرو دابا؟ اي ا بي الا بغا نديرو لا لوا دوم هنايا شنو غنديرو؟ اي ا بي كتساوي ار 1 ار بريم فوا اي بريم، يعني لو كورون اللي كيعبرها يعني في لا ريزيستونس فوا لو كورون اللي كيعبرها وراه متعاكسين. دونك بليس اي ا بي هادي هي اي ا بي. وعندنا ثاني اي ا بي شحال غتساوي؟ اي ا بي شحال كتساوي؟ هي ار بريم فوا اي دو بريم. اذا الا لاحظتوا بان هاد اي ا بي على ار بريم كتساوي، يعني اي ا بي نحيدو هاد البريم، اي ا بي على ار بريم كتساوي اي بريم. وعندنا هنا اي ا بي يعني بغيت اي دو بريم غنقسم هادي على هادي، على ار بريم كتساوي اي دو بريم. دونك هادي كتساوي اي بريم وهادي كتساوي اي دو بريم. دونك هادو كيتساويو، دونك هادي تا هما تيتساويو راه اوتوماتيكمون. دونك اي بريم كتساوي اي دو بريم، باردون اي بريم كتساوي اي دو بريم. دونك شنو غنديرو؟ يعني غنعوضو اي بريم باي دو بريم. يعني مثلا هادي لا لوا دو، يعني هادي جبدنا هي اللي درنا هنا. دونك شنو غنديرو؟ اي بريم زائد اي بريم، يعني اي دو بريم عوضتها باي بريم. دونك اي كتساوي جوج اي بريم. دونك اي بريم شحال غتساوي؟ اللي هي اي على جوج. داكشي اللي قلت لكم، لان دونك هنا اي بريم كتساوي اي دو بريم، يعني هاد لو كورون اللي هنا هو لو كورون اللي هنا، يعني ديمونطرينا عليها ولقينا بان هاد لو كورون اللي هنا هو لو كورون اللي هنا مقسوم على جوج. صافي دابا كنتمنى انها تكون جاتكم واضحه. دابا انا راه اي حاجه كنحطها يعني راه عارف منين جات وعارف علاش حطيتها. يعني الا ما بانتش لك شي حاجه وبقى عندك فيها الشك ماشي مشكل، سولني وانا غادي نجاوبك. فوالا دابا غندوزو كما قلنا هاد لو كورون راه مثلا كما قلنا سميناه اي بريم وهذا سميناه اي بريم لانه نفسه اللي كيساوي اي على جوج. دونك الا بغينا اي بريم دابا شنو غنديرو؟ اي بريم شحال غتساوي؟ هي اي بريم كتساوي اي على جوج. شحال كتساوي؟ هي 3.6 على جوج. 3.6 قسمة جوج اللي هي 1.8 1.8 امبير. فوالا دابا غادي ندوزو شنو اللي غادي ندوزو ليه دابا؟ غادي ندوزو يعني دابا حسبنا لو كورون اللي داخل هذوك
يعني حسبنا لو كورون اللي داخل هنا وحسبنا لو كورون اللي داخل هنا. شنو يبقى لينا؟ لو كورون اللي غادي هنا راه هو هذا اي بريم، راه ديجا شرحت لكم علاش. فوالا بقات لنا لو كورون اي 2 وبقى لينا لو كورون اي 3. الو غنديرو لا لوا د مايل هنايا وغنكالكيليو هاد لو كورون، هاد لي كورون هادو. مثلا هنايا عندنا اي بريم وعندنا ار ان في لي دوني، دونك اي بريم يلاه حسبناها غنكالكوليو اي ار ان وغنديرو لا مايل هنايا. فوالا داكشي اللي غنديرو. فوالا هنايا يعني نسموها مثلا اي ار ان، اي ان نسموها مثلا اي ان، دونك شحال غتساوي هي ار ان فوا اي بريم لانهم يعني متعاكسين. اي بريم راه يلاه حسبتها، اللي هي 1.8، دونك غنديرو 1.8 في 1.8 و ار ان راه عندنا في لي دوني، ها هي عندنا في لي دوني اللي هي 6، دونك 6 في 1.8 فوا 6 اللي هي 10.8 فولت. فوالا دونك شنو غنديرو دابا؟ غنديرو لا لوا د مايل، يعني حاول تراسي لي طونسيون نسموه اي 3 ولا اي 2، يعني راه سي ميم شوز. وهنا نسموه اي 1 يعني، وهذا الجينيراتور راه داير بحال هكا، يعني هذه هي لا طونسيون بوغ ندير جينيراتور. غنديرو لا لوا د مايل هنا، غنديرو او 1 او 1 ناقص اي 2 ناقص اي 1، يعني او 1 غنديرو كما قلنا غنديرو لا لوا د مايل او 1 ناقص، درنا في هاد لا مايل او 1 ناقص اي 2 ناقص اي 1 كتساوي 0. دونك او 1 شحال غتساوي؟ او 1 شحال باردون، حنا راه بغينا اي 2. فوالا اي 2 شحال غتساوي؟ اللي هي او 1 ناقص اي 1. الا بغينا اي 2 كتساوي او 1 ناقص اي 1. فوالا اي 2 شحال غتساوي؟ او 1 راه ديجا حسبناها اللي هي 13.88 ناقص اي 1. اي 1 شحال كتساوي؟ لا طونسيون اي 1 شحال كتساوي؟ لا طونسيون اي 1 ها هي يلا حسبناها اللي هي 10.8، دونك 13.88 ناقص 10.8 اللي هي 3.08 3.08 فولت. فوالا بالنسبه لهذه راه حسبناها، يعني لا طونسيون اي 2 حسبناها، نقدروا نحتاجوها. حسبنا لا طونسيون اي 1. شنو غنديروا دابا؟ غنحسبوا لو كورون اي 2. الا بغينا نحسبوا لو كورون اي 2 غنديروا لا لوا دوم، ها هي. دونك اي 2 شحال غتساوي؟ اي 2 شحال غتساوي؟ اللي هي اي 2 شحال كتساوي؟ اللي هي ار 3 فوا اي 3 اللي كتساوي شحال؟ اللي كتساوي ار 2 فوا اي 2. فوالا دونك الا بغينا اي 3 شحال كتساوي؟ اي 3 كتساوي اي على اي 2 على ار 3. وإلا بغينا اي 2 من هاد ليكواسيون هادي، الا بغينا اي 2 كتساوي اي 2 على ار 2. حنا صدقنا دابا جابدينهم بجوج، ها 3.08 3.08 على ار 2. ار 2 شحال؟ اللي هي 3، و ار 3 شحال؟ اللي هي 4. دونك ها هما حسبناهم في دقة حنا. فوالا هنايا 3.08 على 4 اللي هي 0.77 0.77 امبير، وهنايا مقسومة على 3 شحال؟ 1.02 1.03 امبير. دونك فوالا دابا يعني حسبنا الكورون اي 2 اللي مطلوب منا، وحسبنا حسبنا الكورون اي 3 وحسبنا الكورون اي 2. فوالا راه حتى هنا راه سي ميم شوز، راه شرحنا علاش. حتى هنا راه غيكون لو كورون
اي 2 اي 3 ولو كورون اي 2. يعني راه هما هادو اللي حسبنا، راه نفسهم، راه شرحت لكم علاش، ها فين شرحتها وعاود شرحتها هنايا. المهم ندوزو دابا قال لك في لا كيسيون سي، قال لك لي ديفيرونس دو بوتونسييل، هذه كتسمى لي ديفيرونس دو بوتونسييل. هادو دي زيكزارسيس، يعني تنقلبكم على دي زيكزارسيس اللي يكونوا مزيانين اللي تستافدوا منهم. هاد دي بي يعني الا لقيتيه في التمارين راه هي لا ديفيرونس دو بوتونسييل، يعني هي واحد لابريفياسيون ديال لا ديفيرونس دو بوتونسييل. فوالا او بون ديال ار 1 و ار 3. راه ديجا حسبناها، يعني بالنسبه لا كيسيون سي ديجا حسبناها. بالنسبه لا كيسيون سي راه ديجا حسبناها. في هاد لي مونطاج راه كنستعملوا لي ديفيزور دو طونسيون بزاف، داكشي علاش يعني هاد لي كيسيون كتلقاهم بحال هكا، يعني حنا مازال ما شفناش الديفيزور دو طونسيون، داكشي علاش ما بغيتش نستعملو. يعني الديفيزور دو طونسيون غيخرجها فاسيل، ولكن مزيان هاد ليكزيرسيس انني نخدمو ماشي بالديفيزور دو طونسيون باش تفهمو مزيان. خدمتو بطريقه اخرى يعني خدمتو بلي لوا دو كيرشوف باش تشدو مزيان لي لوا دو كيرشوف. فوالا يعني كل مره كنعطيكم فكره جديده الا لاحظتوا. بالنسبه لهنا سي، بالنسبه للسي شنو غادي نديرو؟ يعني لا طونسيون اي 1، يعني او بون ديال لا ريزيستونس ار 1 راه ديجا حسبناها، ها هي 10.8. غتقول لي دابخي لا كيسيون بي اون ا اي 1 كتساوي 10.8. وبالنسبه لهادي حتى هي غتقول لي دابخي لا كيسيون غنكونو ديجا حسبنا اي 3. بالنسبه لاي 3 راه هي اي 2، ها هي، لانهم اون باراليل. اي 3 فين هي؟ اي 3 راه هي اي 2، اي 3 راه هي اي 2، دونك حنا غنكونو ديجا حسبنا اي 2. ما عرفتش فين حسبنا اي 2، ها هي حسبناها، دونك اي 3 راه هي اي 2 كتساوي 3.08 فولت. وحنا دابا سالينا هاد ليكزيرسيس هذا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.